ربيت جوزين 3 هيك صاروا يزقوا عندي يطالعوا فراغ، هويت المصلحة. تميت فترة فيها زق، هي كترت عندي، تميت فترة ربي فيهم لحتى تعبت عليهم، لحتى صار عندي هيك كمية. طير بدك تعده قطعة منك، يعني قطعة كأنه عندك أولاد، بدي شق على مشاربهم، بدي شق على أكلهم، الطير بدي أشوفه، بعبي لهم مآكلهم، هدول ل3 أيام بتكفيهم المآكل، بين بس مشارب بده يوميا، وبيت الأكل اللي عم تفوت من برا، نحن قلنا ما عم نفوت أكل، يعني شلون هن بقال أكلهم ما عم يفوت، هي المشكلة إنه عم ناكل هم أكلنا ولا عم ناكل هم أكلهم. سامع الصوت هذا يعني بيساوي الرياحة نفسية، يعني الواحد يقعد برتاح بحس حاله. محرومين من البيئة، يعني على الأراضي ما تحسن الرو بسبب الحرب.